السلام عليكم حبابي حباباتي، جيتكم الجزء الثاني تاع l'anniversaire تاعي 5 juillet، 5 جويلية. هنا درت كاوكاو اللي خدمته في الدار وحدي مع شيواوا، زريعه مشي شيواوا، هذيك حلقومه شيكولا وحلوه درتها في كما راكم تشوفوا ال plat تاع اللوح، التفاح، mini pizza اللي درتها غير فوق الغاز مشي تاع كوشة. هنا كان عندي البرقوق حطيته، la tarte اللي خدمتها بحبه بيض قلت لكم في الجزء الاول كما راكم تشوفوا، زينتها غير هكا تزيين خفيف. و les quiches هنا الخوخ، شيكولا تاع هذيك الصغيرة وديك الطابله تاع اللوز. تما اللي كان عندي الصوالح الحلوة وكاع عندي، بصح ما بغيتش نعمر نشارجي الطابله، حطيت غير هادو صاي، ما بغيتش زعما نعمرها حتى نغرق فيها، ما صيبش وين نحط. المهم كانت هذه هي طابلتنا والحمد لله. هنايا قلت لماما تي قطعي la tarte، انا ما بغيتش نقطعها parce que ما كانش طالع لي، نكذب عليكم ما كانش طالع لي. المهم كما راكم تشوفوا هي قطعتها وكما يقولوا كلينا وجينا وجمعنا الادوات. كون فاهمين، كلينا وجمعنا الادوات. هذاك النص اللي من الغاد خليناه لاختي وما كانتش حاضره. المهم وهذاك قسمناه كلينا حنا كما راكم تشوفوا. انا كليت غير شوية، ما كليتش بزاف، والباقي الغدوه تقهويت به اللي هي اليوم. هذه هي، قلبت هنا الكاميرا ما نعرفش خضاني قلبتها. المهم انا هذيك اللي نرفدو بها les tartes، شتوني الشيرات خطره اللي فاتت في المشتريات شريت زوج، ابا مين جات في la tarte والله ما صبتهم، ما عرفتش حي كاع وين حطيتهم، sûr راهم غير الفوق مع الصوالح، بصح انا الدقيقة التالية تفكرتهم. هي قلت لهم قاعد الظلمة وكاع، هي خليني قلت لها سلكي بالخدمي والسوق تاني موالفين بالخدمي. والله العظيم صار لا دوك تفكرت نحوس على. شوفوا هنا كي حطيتها شو كي قلبتها، شو قالت لي ماما عيب عليك توري لهم هكا في مقلوبة ومو مسقمه. قلت لها لا normal يعرفوا عقليتي كي دايرة، هي ما بغاتش، قالت لي وري لهم صحة تاعي راهي مسقمه. شوفوا تامنوا واحد التطير وما نعرف كاع ماني، هي بوحا خلعت قالت لي يا لطيف راكي اليوم كاع وحدك، قسما بالله. وانا غير شغل مشي الحمى قنطني. في الحق في الحوش برد الحال حوش تاعنا، بصح لداخل في البيوت الشعاله، وانا وليت ندور غير لداخل بين الكوزينة بين شتو الكوزينة حامية الكوشة شاعله. شوفوا كنت قنطانه قنطانه، وليت غير وين تنسلك ونقضب بلاصتي. هذا ما كان. هنايا شوفوها كي خرجت حنوريها لكم. انا درتها في الكوشة، مالفا نطيبها غير فوق الغاز، هاد الخطرة قلت خليني خفيفة ظريف درتها في الكوشة، جات ما شاء الله. هنايا البنات راح نشارككم هذه la boîte اللي شريتها داك النهار ونعتها لكم في المشتريات. شوفوا كيما درت فيها la tarte اللي بقات كيما نقولوا، وخرت انا هذاك الطرف تاع اختي وخاوتي، وهذا خليناه لينا بعد اللي كلينا بقاده. شوفوا كي غطيتها تقعد هكا، ديريها في فريجيدير ما تدخلها حتى حاجة، même حاجة ديروها فيها. هنا الشيرات جينا في الصح اللي هما les cadeaux تاع l'anniversaire تاعي. كانت هاد القرعة انا من قبل كانت عاجبتني، كل ما نشوفها نقول ماما انا عندي وحده مدورة، بصح كي نشوفها تعجبني. ايا شراتها لي، شرات لي هاد الكتان تاع هذا 20 مليمتر، في جابت لي زوج ونص، جاتني 50,000 والقرعه 10,000. شرات لي هادو زوج مخايد كما راكم تشوفوا تاع الريش. قلت لكم داك الكتان تاع les draps الازرق باش نخدم الدراوات ليا. وهادو هما المخايط كما راكم تشوفوا زوج ب 50,000. شوفوا كي نحلو منا جايين كي الريش ومنا فيهم البلاستيك. الجلد فيهم السنسله، ديروهم خايتكم، ديروهم في الصاله، في ال chambre. انا جابت لي زوج كما راكم تشوفوا، ومن بعد باغية تزيد تشري لي زوج الا كان couleur واحد اخر، parce que انا ما بغيتش كاع بيضين، بغيت الغوج، وبغيت ساعة ما كاش الغوج، كان غير ال blanc. قلت لها يا صاي، ما تديرليش كاع ستة بيضين، دير غير زوج وصاي، بزاف عليا. ومهم، وكانت هاد 200 mille سلتها لي اختي تاع l'anniversaire تاعي، وهنايا 300 mille ماما عطاتها لي. كما راكم تشوفوا، 200 mille اختي عطاتها لي و 300 mille ماما عطاتها لي.